علاش ما بغيتيش تتزوجي بيا؟ معزتك هي اللي خلتني ما نقدرش نتزوج بك. وانا كون كنت عندك عزيز كنت تزوجتي بيا شحال هادي. خايفة عليه. مناش؟ مسكونة وساكنين جن عاشق. مسكونة؟ مسكينه. يكون انا واخا يكونوا فيك العفارت السليمانية نديك. لا ماشي هادشي. هذاك غير شعيب. شكون شعيب؟ الشام كيسلم عليك. سلم عليها الخير. وقتاش غادي نديرو العرس؟ انا راني قابل بيك وجوالك حتى هما مرحبا بيهم. دابا الا كنتي نتايا قابل بشعيبه انا قابله عليك. واخا غادي نخاف عليك. هنيتك منه هاد شعيبه، هذا اللي باغي يفرقنا ما كاينش، حيت انت ديالي بوحدي ماشي ديال شعيب. حياتي ما كتخافش من شنو؟ علاش نخاف منهم؟ علاش نخاف؟ ايوا قبل تزوج سما. ايه. لا انا بنت عمي، انا كنشوف فيك شفت الصغر وانت هي كابره معايا. واش كاين شي واحد كيتزوج بختو؟ انا اصلا باقي صغير على الجواز. ضربني ياك. غادي نتشعب عليك الله يهديك. واخا واخا واخا، صواب ولد الناس.